Smoothie bowl. شنو اسمك؟ Smoothie bowl. Smoothie bowl. هذه يا اختي تطلع بتليلة على راس تاسيس. ليلة تطلع ولا طليلة على شيء. هاي شنو هذا smoothie bowl؟ سموذي يا سيدي، كيما jus هو، اما بال anglais نقولوا له سموذي. باش نعملوا بالشوفان وباش نعمل بالعسل. مادام ما فيش شوفان والعسل هذه حاجة خلطه. مادام ما فيش شوفان والعسل، مادام حاجة محلاها تهبل هكا ولا؟ ايوه، حاجة تحطها في الكوب. هاوكا الشوفان والعسل، ونمشي نجيب من غادي ال fraise المكنجل وال banane المكنجل. هذايا هي مادام ما فيه الشوفان والعسل وال banane. و banane، هذاك علاش اسمه smoothie bowl. اي هاوكا. ايوه شفتها؟ هذا بتاع خشيش ولا بتاع كبار صح؟ لا لا بتاع كبار، حتى خشيش وكبار. تي اللي يحبوا كهو بربي ما فيها شيء، هي سموذي حاجة هكا فريشكا. وبعد هذا الكل خلي الملوخية الغدوة. اي ملوخية. اي ملوخية شنو هذه؟ عملنا ملوخية. ملوخية باش؟ بالبقري باش؟ ناخذ مفتولة. يا ربي يا ربي، ها ما نعملش لا ملوخية لا حتى شيء، ما ينيش vacances، نحب نمشي نكمل نتفرج في افلامي الكل. في باش يجيبك دواره. بتجيب لي لا دواره لا حتى شيء، هكا هو انت. تعرف شنو؟ والسموذي باش نزيد معاهم Vanoise. اي السكر نتاع Vanoise vanille، تطلع فيها goût vanille يهبل يهبل يهبل. مالا حضرها هذيا. خلينا نمشي نغسل حالتي. برا غسل حالتي. مادام طابت هذيك السنة نو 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 هذه هوني. وعملت هذه الحاجة الحلوة. نجي تسمع فيني. ما اسمهاش حاجة حلوة، اسمها سموذي. سموذي بعد سموذي. باهي كي تحضر مالا عيط لي. سموذي. خلينا نمشي نغسل ترافي. بال anglais smoothie. اي بال anglais، انا ما فهمتش بالفرنسي، شوف بال anglais. اذهب. يا ربي يا ربي يا ربي، نحب نعمل فيه راني ما نجمش راه. باهي حطينا ال banane ال congelée وحطينا معاهم ال fraise congelée كيف كيف. توا باش نحطوا معاهم الشوفان وباش نزيدوهم السكر vanille نتاع Vanoise باش نعملوا السموذي، ونزيدوهم من غير عسل. شافني البارح وانا هبطه نتفرج فيه، من تغيب عليه حتى شيء. تبارك الله، رد بالك تعمل حاجة والرياض ما يفيقش بيك، يجي منه هو واه، حتى كي نتكلم يسمعني، نعرفه راني ولا عامل وذنين هوني في الكوجينه نتاعي. هيا هذو نخلطوهم normalement. نحضر اسمه ذي هذا، خلينا نخلطهم الساعة. شوفك الرياض ها هكاك يقعد يقول لي ويقول لي ويحكي لي ويدا. هاني نسيت الحليب، نجيب الحليب من الفرجيدير نزيدوها شيشة حليب. يا ربي عامل فيا هكا الراجل. و normalement المرة هذه باهي السموذي حضر باش نحطوه في bowl، خاطر هذاك هو في bowl، خاطر ماهوش مش jus، ما يتشربش معناه هكا، يبدا عاقد شوية هكا. Voilà هكا هاو نجيو نحطو فوقو كعبات شوفان هكا. ونزيدو شيشة عسل من فوق. قالك الاخر مادام فيه شوفان وعسل ناكلو. ها يا سيدي، هاو العسل والشوفان. هذا هو smoothie bowl fraise.